Mes amis, مرة أخرى دونك كما وعدتكم في الفيديوهات السابقة ديال أنني غنديرو واحد إكزومبل ديال واحد كونترول نيميرو 1 ديال دوزيام ترومستر دونك ماتيير ديال فيزيك بي سي نيفو دوزيام اني AC ولا دوزيام اني كوليج. الوغ هاد الامتحان هو كنتعطى في اني سكولير 2018 2019 في جروب سكولير انيس. دونك المدة ديالو 60 دقيقة. الوغ نبداو الخدمة ديالنا. Alors, exercice numéro 1. Complétez les phrases ci-dessous par les mots suivants. Donc, عندنا primaire, produisent, émettent, secondaire, diffusent, reçoivent, récepteurs, sensibles, la lumière, une transformation. Donc, les sources. Donc, فراغ. Donc, أنا كنسمع les sources. Donc, ضروري يكون عندي إما secondaire إما primaire. ما عنديش شي حاجة ثالثة. إما secondaire إما primaire. Donc, les sources de lumière, ce sont des sources qui, quoi? Donc, la lumière, quelle? Farah, quoi? Par contre, les sources, ce sont des objets qui fait quoi? Dans toutes les directions. Donc, dans toutes les directions, car على من كيهضر. Donc, كيهضر على le verbe diffuser. Donc, شكون اللي كيمشي في toutes les directions, ça veut dire diffuser. La lumière ملي كتمشي في toutes les directions, كتعني أنها diffusات. C'est le verbe diffuser. Donc, نكتبها هي الأولى. هذه فهمتها diffuser. Donc, diffuse dans toutes les directions une partie de la lumière. Bien sûr, donc on a les sources les كيهضر عليهم qui diffusent dans toutes les directions. شكون هما secondaires parce que les sources primaires ما كيديفيزيش dans toutes les directions. Donc les sources primaires هما donc المصادر الأولية هي اللي كتنتج لنا الضوء. داكوغ. دونك هنا غيكون عندي les sources secondaires. سي بيان. لقيت secondaire. دونك شكون اللي غيكون السورس الاول؟ غيكون هو بيان سور البريمير. دونك من نحدد لي سورس هنا كنشوف التعريف شنو كيقول لي. دونك لي سورس بريمير دو ليميير سو سون دي سورس كي في كوا؟ الوغ برودويز كما قلنا. دونك دي سورس بريمير كما كنقول لكم دائما ركزوا على هاد برودويز انه كينتج لنا الضوء. دونك كيل بيان سيغ ايميت. دونك هو كينتجها وكيرسلها. دونك كيل ايميت. D'accord? Par contre, les sources secondaires, ce sont des objets qui diffusent dans toutes les directions une partie de la lumière qu'ils reçoivent. Donc, que dit la lumière. Donc, recevoir, que dit la lumière, من بعد كي diffuseها. Donc, recevoir. Donc, هذا هو التعريف ديال source bien sûr secondaire. كما شفنا في الدرس. لي ليان ديال دونك لحد الآن حنا درنا لي كور كاملين. دونك لي ليان غنخليهم لكم تحت اللي بغى يرجع للدروس. ودرنا جوج ديال السيريات ديال سيري 1 وسيري 2 فيهم دي زيكزيرسيس على الدروس اللي غيتحطوا فيهم الفرد ديال الدوره الاولى، الفرد الاول ديال الدوره الثانيه. فوالا. دونك كلشي غتلقاوه في لي ليان. دونك في الديسكريبسيون تحت يعني في الصندوق ديال الوصف كيكون تحت غتلقاو لي ليان محطوطين. اللي بغى يطالع على هذا الشيء هذا مرحبا بكم. دونك بالنسبه للفراز الثانيه لي donc des phares de lumière sont des dispositifs donc phares à la lumière sous l'effet de quoi CBIS. donc voilà. donc حنا اش كنهضروا هنا dispositif. donc شنو عندي هنا؟ donc عندي primaire تحيدت، produise تحيدت، émettre تحيدت، secondaire تحيدت، diffuse تحيدت، recevoir تحيدت، récepteur sensible la lumière une transformation هما اللي بقاو. donc هادو هما الربعه اللي عندي. donc ce sont des dispositifs sensibles. donc هما des récepteurs. donc كنهضروا على les récepteurs. donc هذا هو التعريف ديال les récepteurs. donc هما des dispositifs اللي هما sensibles à la lumière sous l'effet de la lumière donc CBIS une transformation كيوقع لها واحد التحول. وهادشي اللي شفنا في التعريف ديال لي ريسيبتور. مثلا باغ اكزومبل كنا شفنا مثلا ريسيبتور مثلا الكترونيك
شفنا par exemple ديك فوتو فوتو بيل. فوالا كنا شفنا ديك فوتو بيل وقلنا بحال ديك لي بانو الكتريك، ديك لي بانو اللي يستقبلوا الطاقه الشمسيه وكيحولوها لطاقه كهربائيه. دونك كتوقع واحد ترانسفورماسيون. هاد لي فوتو بيل كيكونوا سونسيبل على ليميير. فوالا دونك هنا عندي ترانسفورماسيون سي بيان transformation عفوا. alors complétez la figure suivante. deuxième question. دونك عطيني واحد فيغور هنا، دونك قال لي كومبليتيها. دونك شنو عندي هنا؟ عندي 1 عندي 2 3 دونك كل حاجه نعطيها سميتها. دونك عادي دونك هذه اساسيه في الدرس ديال الديسبيرسيون، خصكم تكونوا عارفينها حافظينها كاع. دونك عندي سورس دو لا ليميير بلونش. شنو يعطيني هنا؟ سورس دو لا ليميير بلونش يعطيني ليميير بلونش بيان سور. دونك هذه سي فاسيل. دونك ليميير بلونش. دو شنو عندي؟ دو باين هذا شنو هو؟ هذا بريزم. داكوغ. الوغ تروازيام هذا كنسميوه سبيكتر. هادشي خصكم تكونوا عاقلين عليه بيان سور. سبيكتر de la lumière. Spectre de la lumière blanche. 4. L'écran. Donc 4, c'est un écran. C'est bien. Donc, je laisse l'exercice facilement. Donc, هاد لي بوين اللي هنا في الدوزيام ما خصهمش يضيعوا، لحقاش هادي خصها تكون معروفه عندكم، لحقاش هو لا باز ديال الكور ديال ديسبيرسيون دو لا لوميير بلونش. دونك لا ديسبيرسيون دو لا لوميير بلونش لا باز ديالها، ولا لا ديسبيرسيون دو لا لوميير اون جينيرال لا باز ديالها هي هاد التجربه هادي ديال نيوتن. فوالا. Comment appelle-t-on cette expérience? Donc, قلناها. Donc, c'est la dispersion. La dispersion de la lumière blanche. La dispersion de la lumière blanche. C'est bien. Alors maintenant, on passe donc pour l'exercice numéro 2. Donc, attaque les lumières, donc projection des différentes lumières. Avec le vert, la lumière verte, la lumière rouge et la lumière bleue. Voilà, donc هنا خلينا نعمروا هاد لي كاز، هاد لي نيميرو. دونك نبداو بالنيميرو 1. دونك نبداو بالترتيب. دونك بالنسبه للنيميرو 1 عندنا هنا فوالا. دونك عندي هنا البروجيكسيون دو لا لوميير روج، هي اللي عطاتني هاد لو سيركل اللي هنا في ليكرون. دونك هادي ديجا شفتوها في التجربه. دونك هنا يكون عندي بيان سور لوميير روج. الوغ بالنسبه للدوزيام عندي هنا lumière verte, lumière verte, d'accord. Alors بالنسبة troisième عندي lumière bleue, lumière bleue. alors دابا كنشوفوا فين كيتلاقاو. دونك عندي هنا نبدا دونك 3 4. دونك 4 هي هاد لابارتي هنا. دونك هاد لابارتي هنايا. دونك هاد لابارتي هادي كيتلاقاو فيها لي ليميير ثلاثه، لا ليميير فيرت ومع لو روج مع لو بلو. دونك هنايا كيعطيوني لو بلون بيان سور. دونك هادي هي اللي كتسمى سانتيز اديتيف دو 3 كولور بريمير. لي 3 كولور بريمير دونك ملي كنديروا لاديسيون ديالهم كيعطيونا، ولا كنديروا سانتيز اديتيف ديالهم كيعطيونا بلونش. دونك كولور بلونش. دونك كولور بلونش. تري بيان. دونك بالنسبه لخمسه دونك عندي هنا كيتلاقاو عندي هنا في هاد البلاصه. دونك هاد البلاصه كتلاقى عندي لو فيرت اي لو بلو. لو فيرت اي لو بلو كنعرفهم انهم كيعطيوني كولور سيان. الوغ بور 6 عندي لو 6 هنا هاد البلاصه هادي.
Donc, je كيتلقى لي le rouge et le bleu. Le rouge et le bleu كيعطيوني magenta. دونك هادو خصهم يكونوا محفوظين magenta. بقات لي السبعة والأخيرة هو ملي كيتلقى لينا le rouge et le vert bien sûr كيعطيوني couleur jaune. كيعطيوني couleur jaune. C'est bien. Donc on passe maintenant pour question suivante. Donc indiquer les couleurs observées lors de cette expérience. Comment appelle-t-on cette technique? Je كنسميوها technique. Donc tout simplement قلنا كنسميوها synthèse additive. La synthèse additive. Voilà.